السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حمادة. هنركب النهاردة إن شاء الله صباية الأدريال 1300 واط. الصباية اللي مختفية من السوق دي مع الأربع سماعات دول بتاع العربية هنغيرهم بسماعات كينوت 300 واط، ونركب الوصلة ونرجع تاني معاكم. بعد ما فكينا أول باب في النيسان 2015 بصينا على السماعة، مفيش سماعة. بصوا بقى نركب السماعة ازاي. وادي السماعة الكينوت بعد ما اتفتحت هنركب أول سماعة. سماعة كينوت تلتمية واط. وهنا فرغنا السماعة القديمة عشان بنعوز الفبراية دي، فرغنا السماعة القديمة عشان بنركب السماعة الجديدة عليها. نفك ايه الفريم عشان خاطر نركب وسط الجيم. لا ما هو بيحوش صوت. نيجي لمرحلة الفك. طبعا الفك ده لازم الواحد يبقى بشويش كده واحدة واحدة عشان خاطر الطابلو ما يتعورش، لان طبعا بتبقى اول فكة في العربية فبتبقى الطابلو ماسك شوية، فلازم واحدة واحدة كده وندخل المعلقة اللي معانا دي والمعلقة الفبر ونحاول نطلع بشويش واحدة واحدة كده. في جنب يطلع معانا اهو، ادي جنب طلع. وادي الجنب التاني اهو بدأ يطلع معايا. طلع معانا اهو. ايوه طلع كده الجنب طلع. هنفك الاربع مسامير ونرجع تاني. ركبنا التلات ابواب وده الباب الاخير. هنركبهم ونرجع معانا. صبايا الادريان 1300 ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن. يا جماعة اللي يلاقي الصباية دي يشتريها على طول. صباية محترمة وسعرها معقول ورخيصة. صباية أدريان 1300 واط بتيجي بالجل. وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم. خلاص احنا كده هنقفل. وصلنا الوصلة والأرضية ووصلة الأرسية، أرضية وأرسية حطينا هنا لأن الكاسة ده مفيهوش أرسيات من ورا. حطينا أرضية كده كله تمام. هنجرب الصباية ونوريكم الصباية ركبت ازاي ونرجع تاني. طبعا الصوت في الواقع غير الصورة خالص يا جماعة. نسمع الصوت بعد ما ركبنا الأربعة كيلو 300 مع الصباية الأدريان 1300. نسمع الصوت كده.
وطبعا الموسيقى اللي شغالة دي تبع جوجل عشان حقوق النشر. وبكده يبقى انتهى الفيديو. اشوفكم في فيديو جديد مع حمادة دي جي.